الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله فقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وأنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وشهر محبت جہاں مصطفیٰ ہے वही घर बनाने کو دل چاہتا ہے वो सोने से कंकर وہ چاندی سے میٹھی नजर से मिलाने کو دل چاہتا ہے ये चांद सितारों से کہتا ہے ہر دم तुम्हें क्या पता है وہ ٹکڑوں کا منظر नबी के इशारे में اتنا مزہ تھا कि फिर टूट जाने کو دل چاہتا ہے सब याद है आपको ہاں